بالنسبة لحماية المنطقة من الفيضانات اللي غيهم ثلاث عملات اللي هو قيد الدراسه، وال budget ولا le montant ديالو تقريبا يوصل واحد 2 milliards de dirhams اللي غيحل جميع المشاكل ديال المناطق الكبرى كما قلنا، اللي كيهم ثلاثة ديال العملات، هو le projet سميتو ال SRO، le système de renforcement est. بالنسبة للماء الصالح للشرب، كنظن باننا قلنا بان المشاريع اللي داروا في المنطقة ديال الدار البيضاء كاملة ولا في سيدي مومن، ما كنظنش بان، ماشي ما كنظنش، متاكد بان ما كاينش شي واحد دابا في سيدي مومن. الحمد لله، نسبه الربط اللي عندنا لا في الماء لا في l'électricité لا في l'assainissement، on est نقدروا نقولوا mais 100%. ما كاينش شي واحد ساكن دابا ما عندوش الماء، ما عندوش الضوء effectivement، ولا ما عندوش الربط ب l'assainissement، وهذه النسب اللي هي مهمة جدا. بالنسبة للاناره العموميه، اللي نقد نقول لكم بان الاناره العمومية فيها واحد هذه الشركة المتعددة الخدمات، la gestion اللي هي فيها 2024، هذه 3 mois ديال 2024 2025، عندنا عقد اللي هو فيه الصيانه، و à partir ان شاء الله من 2026 غتكون ال nouveau contrat ديال على صعيد الدار البيضاء، اللي من خلاله غتمكن effectivement من تحديث الاناره العمومية بصفة شاملة واللي غتهم جميع الاحياء وجميع المناطق ديال المدينة ديال الدار البيضاء. كان سؤال خصني ضروري نجاوب عليه ديال الاخ سقاط، je pense concernant les bassins. Les